وهو نصراني، أسلم هو وأمه وزوجته على يد الحسين عليه السلام. فقالت له: بني وهب، قم وانصر ابن بنت رسول الله صلى الله عليه وآله. فقال: أفعل يا أماه ولا أقصر. فاستأذن من الحسين عليه السلام فأذن له، فبرز وهو يقول: إن تنكروني فأنا ابن الكلب، سوف تروني وترون ضربي وحملتي وصولتي في الحرب، أدرك ثأري بعد ثأر صحبي، وأدفع الكرب أمام الكرب. ليس جهادي في الوغى باللعب، وقاتل القوم قتالا شديدا حتى قتل منهم جماعة، ثم رجع إلى أمه وقال: أرضيت يا أمه؟ فقالت أمه: وراك جئتني سالما، لا أرضى عنك حتى أراك مضرجا بدمائك بين يدي الحسين. فتعلقت زوجته بأذياله وقالت: لا تفجعني بنفسك. فقالت له أمه: بني اعزب عن قولها وارجع إلى القتال بين يدي ابن بنت نبيك، تنال شفاعة جده يوم القيامة. فرجع إلى القتال وهو يقول: إني غلام واثق بربي، لا أرهب الموت بدار الحرب، أفوز بالجنة يوم الكرب. فلم يزل يقاتل حتى ادخلن بالجراح، فأقبلت امرأته نحوه وهي تقول: فداك أبي وأمي، قاتل دون الطيبين، حرم رسول رب العالمين. فقال لها: كنت تنهيني عن القتال والآن جئت تقاتلين معي. قالت: يا وهاب لا تلمني، إن واعية الحسين كسرت قلبي. قال لها: ما الذي سمعت منه؟ قالت: يا وهاب رأيته جالس بباب الخيمة وهو ينادي وقلة ناسها. فبكى وهاب وصاح: سيدي أبا عبد الله ردها إلى الخيمة. فردها الإمام إلى الخيمة وقاتل وهب حتى قتل رضوان الله عليه. فأخذت أمه عمودا وبرزت، فقال لها الحسين: ارجعي أم وهب